هاي شنو معود جاي يسوي؟ محمد رجاء لا تتدخل، روحي طالعه من الدنيا واليوم عاجبني ايدي كلها اشخطها. حقك والله، انا اليوم هم ضاج وطلع روحي، فهذا الايباد اليوم لازم اكسره. اوقف يا معود، هذا الايباد مو ذاك يا صديقك، غير لازم تحافظ عليه. باكر اذا لاقاك بالشارع تقول له كسرته. اها، هذا الكلام اللي ردت اوصل له انا. كذلك رب العالمين انطاك هذا الجسد والقوه هديه من عنده، فانت لازم تحافظ عليه مثل ما طلبت من عندي ان احافظ على ايباد صديقي. ولا تقول انه انا ما اقدر وما اتحمل. رب العالمين ما ينطيك شيء فوق طاقتك، فلا يكلف الله نفسا الا وسعها. والله اخوي جاسم دائما تقنعني، فقوم عالج روحك، لان باكر رب العالمين راح يسألك على هذا الجسد. واكو ناس تتمنى لو عندها شيء بسيط من النعمه اللي عندك. قوم بابا قوم.